ni waangalizi watukufu wa bunge bara maji nchini kwanza ni kartula mwandiani rajunda au mjini kwa mbani arma imadzi ya mwanamsho watu ni swati ya mdani nani kao ya fariki jani masio mzadi wa wana zijana wa ili benshe kinana Aisha mrumshi wa mbaba hatu wa mjumba hatu ziku watu Saidi Yusufu la ruha mlikazi la mji wa Fumbuni Nanga siwe rjunda wanu mjini kwa mbani ya armima tiyo ya mdata hatu mwanamsho hatu nisipati ya mdani kawa ndelela ufariki masu ya jana ya matuyo ya jana na ndelela wanu mjini kwa mbani hai ni wakati ile dindiri jo upari hani Yesi muna mrehemu ya mlaziba nge maraere na islamu tipio kuhanza ولك الحمد كالذي
لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجت عنا لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة بسطت رزقنا وكبدت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا ولك الشكر على كل حال لك الحمد بجد اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحسد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى لك الحمد يوم يزيد الخير بعد الرضا اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجت عنا لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو خاصة أو عامة أو سر أو علانية لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة بسطت رزقنا وكبدت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد كثيرا كما تنعم كثيرا ولك الشكر كثيرا كما تجزل كثيرا ولك الشكر على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا الله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا المتفرد بتصريف الأمور على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك وهديتنا لمعالم دينك الذي ليس بالتباس وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس الحمد لله الصادق في قيله قل صدق الله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين ولما ألزم وأوجب
مخلصا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وادفع عنا به النقم وزدنا فيه من النعم يا حي يا قيوم. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا عند ختمه من الفائزين واجعلنا فيه عند البلاء من الصابرين وعند النعماء من الشاكرين وإلى اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
niangalizi watu kwa ulinge bara maji ya hensa nukwantanu kartula mwambianga rajunda armele jinjila ambaji ni usua mumji wa kwamba ni ya mimba jini armele madie umwa na mshua hatu mzada hatu nisifati kaya woha alula ni akalu ni alula ni mbanjumba hatu Saidi Yusufu armele kazi la fumbuni hendina ufariki masuyaja na ye madionga junda na uendela unu kwambani haini wakati hile dindiri jopari ya hania mnyezi nguna mrehemu ya mdaziba anuwema raere maislamu onti pia mdazi wa nazwana wa hidi benu mwana Aisha na nwa sayahu wa mwalame na mwalame shibizi unamrehemu ya mlazibirema mizmi ya shalishi wanahe ya wanike muwaha wa imani ya njarabbala alami mizmi na kufili madami ya remati tirimahu rawi ya kawja rawi ya tika ujua ya njarabbala alami الشديد
أين جوشنا هي هي وبانغويني جوشنا غو ماغاري إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحسد نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله اللهم لك الحمد كالذي نقول خيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم لك الحمد بما الشكر على كل حال لك الحمد بجميع المحامد لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا الله المتوحد في الجلال العظيم المتفرد بتصفيق
رب لازم أقيم بستايو الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم لك الحمد على نعمك العظيمة وآلائك الجسيمة، حيث أنزلت إلينا خير كتبك وأرسلت إلينا أفضل رسلك وشرعت لنا أعظم شرائع دينك ترتيبا بقى وانت في وجعلتنا من خير أمة أخرجت للناس. الحمد لله الصادق في قيله قل صدق الله ومن أصدق من الله قيلا ومن أصدق من الله حديثا. فسلم رضا زيادة وعلى زوجاته أمهات المؤمنين. اللهم لك الحمد على ما يسرت لنا من صيام رمضان وقيامه، ولك الحمد على ما رفقتنا لإتمام القرآن وتلاوة كتابك العظيم الذي لا اللهم